أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا بربك الكريم الذي خلقك فسواك فعدلك في صورة ما شاء ركبك كلا بل تكذبون بالدين وإن عليكم لحافظين وإن عليكم لحافظين كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون الأبرار لفي نعيم وإن الفجار لفي جحيم يصلونها يوم الدين وما هم عنها وما أدراك
والأمر يومئذ لله. صدق الله العظيم.